والشاهد حبيب الله، والشاهد حبيبه بيروح. يا فادي ولا تهتم، يا فادي ولا تهتم. الله اكبر، الله اكبر. لورا يلا، ارجعوا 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 لورا. لف وجهك، لف وجهك، ملثم، لف وجهك، لف وجهك، لف وجهك. ارتاح ويا شهيد، ارتاح ارتاح يا شهيد، ارتاح ارتاح. بدم نفديك يا شهيد، بالروح بالدم نفديك يا شهيد. هي العريس وصل، هي العريس، هي العريس وصل، هي العريس، هي العريس. بس الاحتلال نقص عليه هاي الفرحة. الاحتلال معروف بإرهابه وبجرائمه ضد الفلسطينيين. طبعا هذا عرس فادي اليوم، فادي كان المفروض يكون عريس أخرى شهر شهرين، الحمد لله رب العالمين ربنا، وهذا أكبر عرس وأكبر فخر إلنا.